وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا. नहीं ये करिए सर वाला दूर थी और यार लगी वो मैंने कहा था वो मुल्ला के दूर रह गया والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. ما شاء الله. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. ما شاء الله. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. ما شاء الله. والذين لا يدعون مع الله إلها ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ما شاء الله. Ingeniero. Pasok ni Will. Ingeniero. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب. ما شاء الله. يضاعف له العذاب يوم القيامة
अल्लाह। ये भाई ये देख ले वाला के लोग माशाअल्लाह बोला के जुड़े रहे ومن